اتنفس زي اللي يعرفك يا اخي اللي يعرفك. انت مريض ولا لا انت مريض ولا والمصب انت بتستظرف علينا؟ والمصب بحبك يا عم احمد، اقسم بالله وحق. انت بتستظرف علينا. السلام عليكم، ازيكم يا رجاله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بص يا جدعان، في حاجه اسمها سيناريوهات عاديه، وفي سيناريوهات كوره، وفي سيناريوهات الزمالك. اللي بيحصل ده ما بيحصلش غير معانا. انا نفسي افهم بس احنا ليه بيعملوا معانا كده؟ يعني ليه؟ يعني واحنا كسبانين 2-0 والدنيا حلوه، ليه مره واحده لقيت لك جون صاروخ؟ طبعا صاروخ، كوره حلوه قوي، انا قاعد بتفرج وايه، اوبا حلوه حلوه ماشي يا عم ماشي، سقف لهم مفيش مشكله. فجاه صبحي اتعارك مع الولا، هوبا طرد. طب ليه؟ طب ليه؟ ما احنا ماشيين حلو. يعني ليه؟ حرام يا جدعان، حرام عليكم بجد. فجأة لقيت لك احنا بنلعب 7 دقايق وقت ضايع بسيف الدين الجزيري، وليه الحوارات دي كلها؟ السيناريوهات العادية ماشي، ان فريق كبير هو اللي بيكسب عادي، في اي حته في العالم بتحصل، ولاقيك فريق كبير بيكسب وعادي كلها متوقعه. سيناريوهات مثيره يا عم، زي اعمل زي بتاع الاهلي مثلا امبارح، فريق متعادل مغلوب بره 1-0، انت متوقع الاهلي هيكسب وترجع عادي، او بيراميدز مثلا تعادل بره متوقع ان هو يكسب هنا، ما كسبش مش مشكله ماشي. انما انت تعادل بره فكسبان هنا في اول الماتش 2-0 ومخلص الماتش، فجاه لقينا كابتن معتمد جمال بدا يريح اللعيبه، ماشي يا عم حقه، ما هو لو ما ريحهمش في ماتش زي ده والماتش خلصان هيريحهم امتى؟ قلنا ماشي. فجاه اتفاجئنا الفريق خلص 5 تغييرات من هنا، والدنيا قلبت، الدنيا قلبت ومره واحده، وكوره غريبه بجد، كوره يعني مش اصلا من زاويه صعبه ورايحه في حته مقتل، يعني مقتل الصراحه، مش عارفين جات ازاي. والحمد لله يعني ان احنا عدينا الحمد لله. مباراه الزمالك بدأ بها الماتش، وانا عايز اتكلم الاول عن محمد صبحي. محمد صبحي في حاجه بجد والله، في حاجه اسمها عدم توفيق لازم محمد صبحي مع الزمالك. هو لازم يظبط علاقته بربنا، علاقته باهله، الله اعلم، بس في حاجه عدم توفيق مش طبيعي يا جماعه. علاقته بجمهور الزمالك فعلا سيئه، فعلا في حاجه مش طبيعيه. يعني انت حارس كويس، امكانياته كويس، حارس طويل رشيق وعنده خبرات، كان بيلعب في المنتخبات وهو صغير، بيطلع ياخد كل الكور العاليه، بيلعب كوره على الارض، ففي كل المميزات. ليه كل مره في جون بيجي فيه هدف عالمي، وليه كل مره بتحصل كارثه؟ يعني حتى الكوره النهارده دي كوره يا جماعه، الحارس ماشي ماسك الكوره، المفروض لعيبه الزمالك هتيجي مثلا تقف حوالين منه، تحجز بتاع، خناقه اللي هي الخفيفه دي اللي بتضيع فيها دقيقتين بتاع مثلا، او مثلا لعيب او هو نفسه يشوط الكوره وخلاص طلعها بره. يا عم ايه يعني؟ هي الكوره ما فيهاش حلاوه يعني؟ ما ترميها يا عم. لا، مسكوا الكوره وهو بيشد اللعيب، راح اللعيب مشده ومش عارفين ايه الكوع. طب بجد احنا لو كنا يعني، هي كانت ناقصه بس ان يجي فينا جون في الماتش الاخير ده، في اخر شويه في الماتش، حرفيا كان هيمشي. يعني انت متخيل معايا كده لو الزمالك جه في جون مثلا في الدقيقه 6 او الدقيقه 7 من الوقت بدل ضايع، خلاص طبعا محمد صبحي هيمشي. انت في اخر الماتش تلعب سيف الجزيري جون يا جماعه، يا جدعان دي حاجه مش طبيعيه والله. المهم بدأنا الماتش وبدأنا بلعب حلو. الزمالك بدأ عادي بتشكيلته الطبيعية خالص، عندك بزيرة وعدي وناصر منسي، وعندك ثلاثية في وسط الملعب كانت حلوة أوي، شحاتة وفتوح وعبد الله سعيد، وكانوا بيبدلوا ما بينهم ومن بعض. ساعات عبد الله كان بيبقى 6 وفتوح يمين، وفتوح شمال وشحاتة يمين، وساعات كان بيعكسوا كان بيبقى شحاتة هو اللي 6 وفتوح كان بيلعب ناحية اليمين، مايل ناحية اليمين كده، وعبد الله ناحية الشمال. المهم ان هم كانوا ماشيين حلو، حتى في وقت كان مثلا بزيرة بيخش في العمق مثلا ويلعب مش عارف فتوح وين، كانوا مظبطين الثلاثه بتوع نص الملعب دول، كان في ديناميكيه حلوه قوي بينهم، كانوا بيبدلوا مراكز مع بعض. الشوط الاول حلو، الجون الاولاني ماشي، الجون الثاني ماشي، والجون الاولاني اصلا هو بدا بمهاره من عبد الله وتسديده حلوه قوي، الجون طلعها وبعد كده لعب العرضيه، عرضيه كويسه قوي، واخيرا بقى استفدنا من راسيات حسام عبد المجيد ده. انا ما شفتش استفاده من عرضيات حسام عبد المجيد من ايام فيريرا، ايام ما كان زيزو بيرفع وحسام كان بيخش يلعب بعيد، مش عارف ليه يعني اختفت، مع انه راجل مميز في العرضيات وراجل طويل جدا يعني. وعندنا عبد الله بيرفع كويس، مش عارف عبد الله من ساعه زيزو ما ماشي برضه هو عنده مشكله في العرضيات كده، يمكن اول واحد تظبط معاه كانت النهارده. بعد كده عدي جاب جون كمان، بقت زي الفل. وبعد كده في كوره كده يعني عارف ايه، لمست معايا شويه، وهي الكوره بتاعت بنتايج اول ما شاطها في العارضه. عارف في كور كده اللي هو لازم هيحصل بعدها حاجه، يعني الكوره جت في العارضه وبعد كده جت لعدي فشاطها في القايم، دي لازم تحصل فيها، عارف يعني، ما اصل لو 3-0 خلاص الماتش خلص، فلازم الكوره دي تعمل ايه، سسبنس كده، تعمل لمسه شويه. انا حسيت ان في حاجه هتحصل، والله العظيم حسيت ان في حاجه، بس انا برضه بقول لنفسي ايه، ما هو الفرقه دي مش هتجيب فينا جونين يعني، ده ما شاطوش كوره الجون الشوط الاولاني يا جماعه، ما شاطوش كوره على الماتش على الجول،
طول الماتش تقريبا، يعني مفيش الا هي الكوره بتاعت الجون. انا قاعد بتفرج اللي هو ما يعني حتى ايه ده وهم بقى كده مش هيجيبوا فينا جونين يعني. المهم جينا الشوط التاني وبدأ الكابتن معتمد مع مرور الوقت بدأ خلاص بيريح عبد الله، بيريح بزيرة، خلاص ناصر حتى طلع تقريبا، حتى محمد ابراهيم خرج تقريبا، كل اللعيبه يعني اللي هي ايه المهمه اتغيرت في الفرقه، وفتوح اتغير كمان. فخلاص اللي هو الراجل بينزل لعيبه كلها احتياطيه، بيحاول يعمل روتيشن حلو كده وبتاع، والدنيا لذيذه. وسيف الجزيري جات له كورتين. يا جماعه انا بحب سيف الجزيري جدا والله، بس هو في حاجه مش طبيعيه بصراحه، ضيع كور كتير قوي والموضوع كان كوميدي في الاخر يعني. تنزل حد خد باله يا جماعة من اللعيب اللي شال زميله اللي شال حاجه زميله على ظهره كده وطلعه غريبه بره؟ بتحصل والله بره في الماما افريقيا دي المسابقات عسل، دلوقتي. احنا وبتحصل عندنا فيها حاجات ما طبعا تحصلش في لسه العالم كله. الفرقه المصريه كلها طلعت بره في البطوله، فالحمد لله ان احنا عدينا يعني. في النهايه اتمنى الفيديو يكون عجبكم.